مرحبا أصدقائي، أنا دلوبان من قناة الترويس. رجعت لكم فيديو جديد. في هذا الفيديو راح نتحدث عن الأبسولوت والإنكريمنتال كورديناتس. لدينا هذا الشكل، عندنا تيبر. بدنا نشوف كيف بدنا نوضع الأبعاد أو نحدد الأبعاد بالأبسولوت والإنكريمنتال. عندنا طبعا الأداة هون، عندنا القطر الصغير هون 30 والقطر الكبير هو 40، عندنا الطول هو 50. طبعا الحركة راح تكون هون، راح تجي لهاي النقطة هون صفر، وضعنا صفر شغلة، صفر هون موضوع. عندنا الأبسولوت. أول شي الأبسولوت، عندنا هي حركة خطية مستقيمة. حركة خطية مستقيمة معناته راح ناخد الجي 0 1. قلنا الصفر موضوعه هون في الأبسولوت، الأبعاد جميعها منسوبة إلى نقطة الصفر. عندنا نحن بدنا نطلع عند الإكس، نحن هلا على 30 الإكس، بدنا نطلع على الإكس النقطة اللي راح نوصلها هو 40. معناته عندنا الإكس 40، الزيت ما قلنا نحن كل شيء ضمن الشغلة فهو باتجاه السالب، صفر هون بهالاتجاه هو موجب، لكن احنا بهذا الاتجاه معناته سالب. الزيت ناقص 50. طبعا هي حركة مستقيمة، خطية مستقيمة تحتاج إلى تغذية. 0.15 هاي بالأبسولوت. هلا عندنا انكريمنتال. كمان نفسها عندنا حركة خطية مستقيمة. في هون شغلة بالانكريمنتال، الأبعاد جميعها منسوبة إلى النقطة السابقة، فعنا بين الأداة والشغلة عنا 2 ملم هون. في عنا هون بين الأداة والشغلة 2 ملم. قلنا في الانكريمنتال المحور الإكس نعطيها يو، والمحور الزيت نعطيها دبليو. هلا نجي على الإكس. على الإكس هو يو. نحن هون 30. شو هو المقدار اللي بده الأداة زيادة عن هذا المقدار الأداة تتجه له؟ فهون 30 عندنا هذا المقدار هو 10، معناته اليو هو مقدار اللي بده يطلع فيه هو 10. اليو 10. الدبليو من هون لهون، من هون لهون 50، بس نحن عندنا الأداة موضوعها هون، في عندنا 2 ملم. الأداة من هون راح تتحرك لهون مو من الصفر، فنحن بالانكريمنتال راح ناخد الأبعاد من النقطة الواقفة عند الأداة. فالأداة واقفة هون بينه وبين الصفر هي 2 ملم، فعندنا 50 و2 ملم صار 52، معناته الدبليو ناقص 52. كمان التغذية نفسها 0.15. فهاي هي الأبسولوت، جميع الأبعاد أو القيم منسوبة إلى صفر الشغلة، جميع الأبعاد راح تكون منسوبة لهون. أما بالإنكريمنتال راح ناخد البعد راح يكون منسوب في للبعد السابق. فإذا الأداة هون بينه وبين الصفر 2، معناته هاي النقطة راح تكون منسوبة لهون، هاي النقطة راح تكون منسوبة لهون. إذا كانت أداة على سبيل المثال هون، فالبعد هذا راح يكون منسوب لهون، راح ناخد قيمته من هون لهون. يعني بالإنكريمنتال الأبعاد والقيم تؤخذ من مكان موضع الأداة.